الو، ايه يا دكتوره؟ لا بكره الصبح هكون جاهز. جابر؟ اوكي يا دكتوره، مع السلامه. خير يا نصر؟ خير؟ لا خير. بكرة الصبح الساعة 8 هتجينا عربية عشان عندنا ميعاد نقابل الراجل الكبير. وانت مطلوب معايا. أنا؟ أنا هطلع أعمل شوية تليفونات عشان عندي شغل. ما لسه بدري. بصي خليك براحتك، اقعدي اسهري زي ما انت عايزة، ولما يجيلك نوم اطلعي نامي. وانت يا جابر المفروض ان بكرة ميعادنا الساعة 8، يعني لازم ما اسهرش كتير، ما تاخرش. حاضر. ماشي؟ حاضر. اوكي، عن اذنكم. صباح الخير. صباح. انت منين؟ وانت ايه حكايتك مع الدكتورة؟ مالها الدكتورة؟ شايفاها مهتمة بيك زيادة شوية. زيادة شوية ازاي يعني؟ جيتوا مع بعض على نفس الطيارة، عايزك تروح بكرة الاجتماع معاهم ضروري. انت بتغيري عليا. انا؟ ها؟ غير عليك انت؟ طبعا بتغيري عليا. لا طبعا. الواضح انك بتغيري عليا. لا غير عليك بتاعي. لا بتغيري عليا. بقول لك مش بتغيري. بتغيري واضح بتغيري عليا. انا بس يعني عايزة مصلحتك، يعني لما تقع على واحدة تختار واحدة يعني أحسن من الدكتورة شوية. زي مين يعني؟ أنا عارفة؟ أنا عارف؟ والله العظيم. بقولك إيه؟ تعالي نخرج من المكان الكئيب ده، نخرج نسهر ونفرفش، نعيش سننا. على أساس إن أنت عارف المنطقة هنا يعني دايس فيها مثلاً؟ بص اللي يسأل ما يتوهش، يلا. لا أنت مجنون مش طبيعي على فكرة. يلا اوعى ايدك، ما تمدش ايدك، اوعى ايدك. كبرت في حب ابويا. ابويا ده كان احن راجل في الدنيا. ابويا ده هو اللي علمني ازاي احلم واغني. وحلمت اني احب واتحب زي اي بنت. وفجأة ابويا مات. أبويا اللي كان بيحضنني مات وسابني لوحدي. حسيت إني وحيدة في الدنيا دي ويتيمة رغم إن أمي عايشة. أمي، تعرف أمي دي فاكرة نفسها عمرها 20 سنة، راحة تحب وتتجوز واحد أصغر منها، ده بينصب عليها وبيستغلها ومش قادرة تصدق. هربت من البيت. حنيت لأول واحد حسسني إنه ممكن يحبني من قلبه. صدقته وابتديت احلم معاه. بس للاسف هرب مع اول اختبار حقيقي. الفلوس. ايوه بالظبط كده، هي الفلوس. ما كانش قدامي غير نصار بالقرش، سلطه وفلوس ده. حلم من نوع تاني خالص، حلم نجوميه وشهره ونجاح. حلم عمري في حياتي ما حلمت بيه لانه مش بتاعي. بس هي دي الدنيا. عارف ان انا مبسوطه قوي. وانا مبسوطه.
أنا بحب الليل جدا. وأنا بحب الليل. بحب سكونه، بحب القمر، بحب دفاء. أنا بخاف، بخاف من سكونه، بحس إني لوحدي، مش عايز أكون لوحدي، تعبت. غريب انت، اغرب راجل شفته في حياتي. لا، انا اول راجل حبك في حياتك، وحيفضل يحبك طول حياته لوحدك. انا مش عايزك متابوية من قلبي يا غرام. اسمي سلاح مش غرام. اسمك سماح.